كورنيت نازيموف من فوج الرماح بحرس الحياة على الفرس آرو، عمرها 6 سنين وتربت بمزرعة ولاية نوفو إلكساندروفسكي للخيول. بارون ستنبل كابتن طاقم الرماة من فوج الفرسان في حرس الحياة على الفرس لورد. الملازم أرسلان بيك إدميروف من حرس مدفعية الفرسان على الفرس ويزارد، عمره 4 سنين وتربى بمزرعة الكونت أوبلونسكي. كونت كوزبيلوف ضابط بفوج صاحب الجلالة لفرسان الحرس على الفرس سيكوند، عمره 4 سنين وتربى بمزرعة ولاية ستريليتسكي. بارون فون شتاكليبورغ الثالث حامل راية الرماة في فوج الفرسان لحرس الحياة على فرس مخصي، عمره 20 سنة، تولد روسيا، أصوله غير معروفة. كونت فرونسكي معاون شخصي ضابط في فوج الفرسان لحرس الحياة. كونت أورلوف دينيسوف كولونيل من فوج صاحب الجلالة لفرسان حرس الحياة. أخيراً في عنا سوتنيك سولين من فوج دون كوزاك الثاني عشر. يا ريت تبلغ كل الضباط المشاركين بالسباق امتناني وأمنياتي الطيبة لهم بالتوفيق لو سمحت. ممكن تعطينا الإذن من شان نبلش حضرة الإمبراطور؟ ايه يلا بلشوا. تحياتي جنرال. أهلا وسهلا جنرال، شو كأنك مو مشارك بالسباق؟ سباقي أصعب من هيك سباق كتير عادي بالنسبة إلي. أساساً الحماس لمثل هيك عروض بيدل على تدني المستوى الفكري عند الجمهور. مرحبا إليكسي إلكساندروفيتش. الوهج قوي كتير هون. عيوني ما عم تتفتح منيح. تحياتي كونتيسا، شكراً إنك جبتي آنا معك. نرجع مع بعض بس ينتهي السباق. رح تراهني كونتيسا؟ على مين رح تراهني؟ أنا وأنا منشجع الكونت كوسفيلوف. رح راهن على فرونسكي رهان مزدوج. ماشي اتفقنا. بظنهم رح يبلشوا هلأ. ايه كل شي صار جاهز. يا فرسان خذوا أماكنكم. جاهزين؟ جاهزين. استعداد، انطلاق. بسرعة يلا بسرعة. برافو برافو. يلا قربت على النهاية. يلا بدك تسبقوا. يلا أسرع. يلا يا بطل. يلا أسرع. يلا أسرع. يلا اسرعوا. يلا يا بطل. يلا يلا أسرع أسرع. يلا أنت رح تربح. برافو. يلا أسرع أكثر. إيه أسرع أسرع. يلا بسرعة. يلا أسرع. شو عم بيصير؟
بسرعة يا شباب ساعدوني خلينا نسحب. يلا شباب. يا ربي دخيلك، مسكين. كأنه إصابته سيئة. كيف؟ رح شوف شو صار. يا ربي. كسر تكسير شو هالوقعة هاي؟ أنا لازم أطمن عليه، لازم روح شوفه وأطمن عليه وأعرف شو اللي صار معه. ضروري أعرف. نحن خلينا نمشي أنا. لازم نروح على البيت. ستيفا، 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 أنا عم قل لك لازم نروح على البيت أنا. تركني بحالي، أنا بدي ضل هون. اطمنوا، عايش عايش. للمرة الثالثة عم قل لك لازم نروح على البيت أنا. أليكسي اهدى شوي لو سمحت. أنا جبت أنا لهون وبقدر رجعها. اعذريني كونتيسا، بس اللي شايفه إنه أنا ما منيحة أبداً، لهيك بدي إياها ترجع معي على البيت. أليكسي أنت منيح؟ شو صار؟ شو عملت أنا؟ ماني عرفان شو اللي خلاني انجر ورا هالتفاهات كلها. أنا لاحظت إنه شو؟ ما كنت عم بسمعك. بدي ألفت انتباهك أنا لتصرفك الغريب اليوم بالسباق. قلي شو اللي كان غريب بتصرفي؟ ممكن تحدد لي أنت شو بتقصد؟ أنت ما قدرتي تخبي خوفك وقلقك لما وقع هداك الفارس على الأرض. سبق وطلبت منك تتصرفي ضمن أخلاق المجتمع حتى ما نصير سيرة بتم الناس. وشرحت لك كيف بتكون عيون العالم مفتحة عليكي كل الوقت بس ما رديتي. بدهم نكشة ليحكوا عليكي كل الوقت. تصرفك بهديك اللحظة ما كان له مبرر، وبفضل إنك ما تعيديها مرة تانية. يمكن يكون تحليلي غلط، بهاي الحالة بطلب منك تسامحيني. لا، مالك غلطان أبداً. تحليلك ما كان غلط. إيه، أنا كنت قلقانة وخايفة كتير عليه، حتى هلأ وأنا عم بسمعك قلبي وروحي معه، لأني بحبه كتير. أنا ما عاد عم بقدر أتحملك، وصلت لمرحلة صرت خاف منك وأكرهك. عمل شو ما بدك تعمل.
ما بدي غير تحافظي على المظاهر الخارجية مشان سمعتنا، لبينما أخذ الإجراءات اللازمة لأحمي شرفي ومكانتي الاجتماعية. بلا شرف وبلا قلب وبلا أخلاق، وحدة ساقطة. اسمعني يا أليكسي، بدي ألفت انتباهك على شغلة مهمة. لازم تدور على طريقة لتنظف حالك من الوسخ اللي وسختك فيه هاي المرة، وبعدين تكمل رحلة حياتك بسلام وتبقى محافظ على مكانتك بالمجتمع. صح، معك حق. ما لازم التهي عن مسؤولياتي وخلي وحدة مثل هي تحط سمعتي بالأرض بهالبساطة. بس شو بدي أعمل؟ هاد شرفي. الحل إني أتبارز معه. مجتمعنا همجي لدرجة إنه في ناس رح تحضر المبارزة وتحاول تستمتع فيها. بس قلي أنت شو رح تستفيد؟ لنفرض إنك تحديته وبارزته وأخذت دروس وصرت الأول بالمبارزة وصار فيك تقتله بسهولة، وبعدين شو الفايدة؟ صحيح. شو الفايدة من إني أقتل واحد حقير مثله بس لحتى غطي على مرة فلتاني وخاينة مثله؟ بس أنا قصدي إذا قتلته رح تقدر تحمي شرفك؟ أبداً، رح تضل مجروح وجرحك مبين. يعني قد ما حاولت ما رح تقدر تخبي هيك فضيحة. رح تحس حالك انتصرت. معك حق، الفكرة مو ظابطة وما حدا رح يرحمني. طيب شو أعمل؟ طلقها مثلاً؟ الطلاق رح يوصلك لنتيجة واحدة وهي فضيحة بالمحكمة، وهذا الشي طبعاً رح يريح أعدائك ويبسطهم، وبالتالي رح يشهروا فيك ويعرضوا مكانتك للخطر. شو ضل قدامي حلول ليديا؟ قولي لي شو أعمل برأيك؟ حط ببالك أليكسي، هدفك لازم يكون إنك تحمي سمعتك لحتى تتابع مسيرتك، وفي طريقة واحدة لتطلع من هالوضع، وهي الطريقة الأصح، وبصراحة هي الأسلم مو بس الأصح. وشو هي هالطريقة؟ خلي آننا عندك، وبعدين خبي اللي صار عن العالم، وساوي كل شي ممكن لتنهي هالعلاقة بسلام. بس مشاعري تجاهها مستحيل ترجع مثل ما كانت من قبل. أليكسي شو صار لك؟ بدك تسلمها لحبيبة ببساطة وبدون أي مقاومة منك؟ هذا بيعني إنه ما في شي بيمنعها عن الغلط بعدين، وبتكون حضرتك سلمتها بإيدك لحبيبة فرونسكي. هذا الشي مستحيل. اسمعني منيح أليكسي، ساوي اللي قلتلك عليه وبس، وساعتها ما حدا رح يعيب عليك ولا يفتح تمه بحرف، وهيك بترد اعتبارك لنفسك. هذا المجتمع ما بيهمه إلا الفضايح،
وانت رح تحمي حالك بدون ما حدا يشك بشي. ليديا إيفانوفنا، أنا بتشكرك من كل قلبي على وقفتك معي، وكمان على أفكارك العظيمة اللي قلتيها، وعلى خوفك علي. اتركيني لفكر. تقلنا امبارح بالشرب ولهلأ مو نايم. عمل لي شي اشربه، ريحة تمي بشعة كتير يا رجل. الفودكا أحسن شي. جيب للكونت فودكا وجزر. قلت لي فودكا وانت ما رح تشرب معي؟ خلينا نشرب سوا. الأفضل ما أشرب. شو بلاقيك رجعت لحساباتك؟ أوقات بحسك استسلمت للوضع، وأوقات بحس بدك تبلع الدنيا. شفت شو صار آخر الحفلة؟ فولكوف طلع على السطح على أساس إنه زعلان، وبصراحة زعلت عليه كتير. المسكين نام على الموسيقى الحزينة، مع إني حاولت غير له الجو بس ما استفدت. ما غيرت رأيك؟ وهي صبيت لك كاسة. أنت اشرب فودكا وبعدها كل قطعة ليمون. بعد هيك بنصحك تشرب شامبانيا، وبعد هيك شوية نبيت مثلا. انت شكلك كرهاني، بس منيحة الشمبانيا. ما خلصت حساباتك لسه؟ خلصتها ولقيت حالي مديون ب 17,200. اي بسيطة ولا يهمك. ما رح يأثر هيك مبلغ على واحد راتبه 100,000، ولا شو رأيك؟ بظن معك حق، بس ما بتعرف إنه ما معي 1000 روبل منهم؟ عم تمزح ولا عم تحكي جد؟ وينهم لكان معقول خسرت كل مصاريك على القمار؟ مو كل العالم بيعرفوا بهالقصة. بزمانه أخي تزوج بفاريا وغرق بالديون، وأبوه كان من السوار فما كان قادر إنه يساعدهم بشي، لهيك تركت له كل ورثة بابا. اتفقنا إنه آخذ 25,000 بالسنة. 25,000 بالسنة؟ أليكسي ما تزعل مني، بس كنت شوفك تصرف أكتر من هيك مبلغ بكتير. ايه، لأنه أمي كانت تعطيني كمان 25,000 فوقهم، بس هلأ متضايقة من قصة أنا، لهيك بطلت تبعت لي مصاري. أنا قلت لأنا إنه تترك زوجها لحتى نقدر نكون مع بعض، بس المشكلة كيف رح تعيش معي بدون مصاري؟ وإذا فرضنا إني حليت هالقصة ودبرت مصاري، كيف رح حل قصة خدمتي بالجيش؟ في حال قبلت أنا فلازم جهز كل أموري بالنسبة للمصاري ولخدمتي بالجيش. حاسس ما إلي الحق إني ضايقك بنصيحتي بخصوص هالموضوع، بس أنت شايف مستاهلة تدمر حياتك من شان هالمرة؟ بالنسبة إلي هي المرة بتستاهل أعطيها روحي وأرهن لحياتي مثل أي زوجة شرعية، وعم أعني كل حرف حكيته. طيب ماشي، بس شو ناوي تعمل؟ السؤال الأهم هو إني استقيل أو لا. أليكسي أنت شخص واعي وناضج وبتعرف مصلحتك منيح. إذا كنت قادر ترمي كل شي من شان مشاعرك فأنت حر، بس يا ترى أنا رح تقدر؟ شو بدك؟ وصلتك رسالة. عايرني عربايتك، لأنه عربايتي بدها أحصنة. خد راحتك، بس لا تتعب الأحصنة كتير. تعالوا ساعدني باللبس. لا تتعب الأحصنة كتير.
أليكسي، أنا آسفة بس كان لازم شوفك. شوفي حبيبتي، امبارح لما كنت راجعة على البيت مع زوجي خبرته بكل شيء. قلت له إنه ما عاد فيني أتحمله أكتر، وكمان خبرته عن اللي بيناتنا. إيه هيك أحسن بكتير، أحسن بألف مرة. هذا الشيء الوحيد اللي كنت بتمنى إنه يصير بآخر فترة. إيه بس ليش عم بتقلي هذا الحكي؟ أكيد ما عندي أدنى شك برغبتك. مو هذا الشيء اللي مخوفني في حدا هلا. جاي يمكن بيعرفنا. مين؟ شو؟ طيب وين المشكلة؟ أنا ما بيهمني، اللي بيهمني هلا نحن وشو رح يصير فينا. فهمت علي؟ آسف بس أنا فرحان كتير. بتمنى إنك تتركيه هلا وتسمحي لي فكر شو بدنا نعمل ونعرف نخطط لمستقبلنا. أول شيء من شو بكرة يعني؟ وابني مالك حاطه ببالك؟ بدك يعني اتركه وروح بدون أي إحساس؟ شو بتحبي نعمل أنا فاهميني؟ تتركي ابنك مع أبوه ولا تضلي هيك مشتتة؟ أنت شايفني مشتتة؟ بترجاك لا تحكي معي هيك، هاي الكلمة ما بتشبهني أبداً. من اليوم اللي حبيتك وحياتي كلها تغيرت للأحسن. معقول؟ حبك كل شيء بالنسبة إلي، بس إذا كان تفكيري بابني مشكلة فهذا بيساعدني كتير، لأنه ابني مهم عندي وما بقدر أتخلى عنه ببساطة. بالمقابل بعرف إنه وجوده مع أبوه أحسن له، بس فكر فيني. إيه؟ بس هيك ما فيكي تتطلقي منه. يعني ما فيكي تبقي مع ابنك وتتطلقي من زوجك. لا فيني، بس في حال رضي بهالاقتراح. عن قريب كل شي رح يبين. بس لو سمحت بترجاك طول بالك علي. كتير انبسطت بجيتك. كتير مشتاق لسيرجي. صحيح أنا ما رح أتعشى اليوم بالبيت، وما عندي وقت كتير لإلك. أليكسي اسمعني شوي. فيك تقول عني وسخة وفيك تقول عني بلا شرف، بس أنا مثل ما أنا. ولاحظ إني ما خبيت عنك وفضلت إني أعترف في غلطي، ولهلأ لساتني عند كلامي. أنا فضلت ما أسألك عن شيء، بعرف وقاحتك. مثل ما سبق وحكيت من قبل وبعثت لك برسائلي، ورح أعدلك من أول وجديد. ماني حابب أعرف شي عن هالقصة، لهيك قررت إني أتجاهلها. مو كل الزوجات الخاينات صادقين مثلك، لدرجة إنهم بيخبروا أزواجهم عن علاقاتهم غير الشرعية. رح أضل عم بتجاهل هاي القصة طول ما العالم ما بيعرفوا، وطالما سمعتي كمان ما توسخت. وهلأ مو طالع بإيدي غير إني أنصحك تحافظي على علاقاتك مثل ما كانت من قبل. بس إذا تصرفتي بغباء وقلة مسؤولية يا أنا، لازم تعرفي إني رح أنجبر أعمل اللازم لحتى أحمي سمعتي وشرفي من العار. بس علاقتي فيك مستحيل تضل مثل ما كانت، وأنت بتعرف ما بقدر كون زوجتك طالما في بقلبي حدا. يبدو إنه هالعلاقة قدرت تغير كتير من صفاتك النبيلة، بس ما بتتخيلي قديش محتقر تغيرك هاد، لدرجة إني ما عم بفهم كيف مرة مثلك بثقافتك وبتحضرك بتعلن خيانتها لزوجها بطريقة مبتذلة. لا عندك احترام لعشرة ولا لتقاليد ولا لدين كمان. لا، وبالرغم من عملتك السودة الحقيرة عم تحطي علي شروط بعد ما خليتك ببيتي. احكي بصراحة أكتر، شو اللي مطلوب مني أعمله؟
ما بدي أشوف هالحقير حوالينا، وتصرفي ضمن الأصول والأدب. لا تعطي فرصة للمجتمع والخدم حواليك إنهم يوجهوا لك اتهامات أو يلاحظوا شي عن خيانتك. بدي منك تبطلي تلتقي فيه. سهلت عليك كتير. بالمقابل رح تتمتعي بحقوق الزوجة الشريفة من دون ما تنفذي أي التزامات زوجية. هذا كل يلي كان بدي أقول لك إياه. أنا هلأ صار لازم روح، لأني رح أتعشى برا اليوم. شو رأيك ناكل؟ ايه والله جوعان صاحبي. تفضل خذ. طمني. افتح صارت الجوع. تفضل. لساتني موجود. معافى. شكرا. ورجيني لشوف. لا شكرا يا بنتي. تعالي لهون. لا تخافي، قربي. هي قولي لي انت شو اسمك؟ العالم تتميز عن بعضها بالأسماء. أنا أليكسي، وأنتي شو اسمك؟ أنا اسمي تشون شانغ. تشون شانغ، حلو هالاسم، ومعناته المولودة بالربيع. حلو، حلو كتير. معي غليون كابتن، بدك غليون؟ ايه تمام، لحظة. تفضلي. شكرا كتير.